السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا ونقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد. قناة اليوم اللي غادي نتكلموا على الاتحادية الجزائرية، وين اصدرت وين الفرق الغير مسموح لها باستخدامات لعدم تسديدها للديون من القسم الثاني. يعني نقولوا في القسم الثاني وين راك كاين 20 منا 20 منا، لازم يديروا هادو الصوالح باش يطيحوا ناس. وباش لو انت فرق راهي غارقة في ديونات كبار، فرق القسم الاول راهم غارقين في الديونات كبار، الناس اللي طلعوا راهم غارقين في ديونات كبار. انت تروح تعاقب، انت تعاقب اندية تقول لهم لا ما تجيبوش، ما عندهمش دراهم تاع l'engagement، تقول لهم لا ما تجيبوش. اي ما كاش منها كاع. لازم في اوروبا فرق كبار راهم في ازمة. راك الانتقالات تاع اللعابه ما كاش كاع. راك الانتقالات تاع اللعابه حبه زوج، انا نسمعوا حبه زوج ثلاثة، هذا ما كان مليا ما كان والو. تي انت تصعب عليهم نتايا وتشوف روحك نتايا المواهب تديهم وتعاود تبيعهم، تدي مواهب الاندية بصح هما يستاهلوا هذو رؤساء النوادي، هما راضيين بالذل، راضيين بالذل. انا على بالي كيفاش تخدم معاهم، باللي كي تروح تجيب عندك الناس اللي عندك العينين في الاندية يعيطوا لك، كاين جواره طالع تروح تديه. كيما العام اللي فات mais ضربت خمسة من السياسي، خمسة direct من السياسي، les espoirs اللي ديتهم. نتحداكم الا مكاش منها هذه، نتحداكم الا مكاش منها، ما عندكم وين تروحوا بالوثائق، نتحداكم. وهما مولودية العلمة، امل بوسعادة، مولودية بجاية، شبيبة بجاية. على بالك وقيل المولودية، مولودية بجاية ولا شبيبة بجاية، على بالك باللي مازال عندها ديون يسالوها فرق أندية. قلت لك أندية، مدربين ولاعبين كانوا يلعبوا كانوا في القسم الأول، يسالوهم وراهم كيما نقولوا حنا الشكوات من الفيفا، وتزيد نتايا تحرمها. وين راك رايح؟ اتحاد الحراش، مولودية سعيدة، جمعية وهران، دفاع تاجنات، جمعية الخروب، أمل أربيعة، اتحاد عنابة. وين راك رايح صاحبي؟ هذا الفرق تما قول لهم طيحوا صاحبي، قول لهم ما تلعبوش، ما يجعل. بصح دير حسابك، كاين اندية في القسم الاول والقسم الثاني، كاين اندية اللي راحوا جابوا جواره. انت دروك هذوك الناس اللي سنياو، انت على ما ديرش بيان النهار اللي قلت باللي ايا صايك، ها شكون اللي طلع، شكون اللي طلع، جماعة ها شكون ها شكون ها شكون ها شكون غادي ممنوعين من باش تجيبوا اللعابه، استقدامات ممنوعين. انت لو لعابه تروح تشوف الخروب جابت، تصيب سعيدة جابت، تصيب قلت لك تيارت، الجمعية جابت، تاجنات جابت، تاجنات التالية سنية واللاعب، جمعية الخروب جابت، امل الاربعاء جابت، اتحاد عنابه سنية وفانيك كاش لعاب، العلمه جابت، بوسعاده. انت دروك هذو ومن بعد تعيط لهم تقول لهم روحوا فوتو شكون اللي يلعب كاس الكاف، انت تهرد فيهم وتقول لهم روحوا فوتو. واك راضيين ودعمي، واك انا ما ندافعش عليهم، انا راني ندافع على الاسم تاع الاندية. سعيدة ازمة كبيرة، اللازم جمعية وهران normalement انت يا زتشي، انت زتشي، انت normalement تعاون جمعية وهران، راهي مدرسه في الغرب هذيك، اش خرجت لعابه هذيك. بصح نتوما لازم كاش على بالنا système هرس، نتوما سطيف شتوها تنور، بغيتو تطيحوها كاع، بغيتو كاع ما كاش. نتوما يسطيف شتو الورده تنور، المدرسة تاع سطيف هي اللي كشفت بزاف ناس، بزاف مدارس في الجورنال، مدارس في الجورنال، في قنوات الزيكوات، قنوات تاع الزيكوات. هذا ما كان سطيف هي كشفت القناة، كشفت نادي تاع الزيكوات والجورنال، نادي الشيعة بلا شيعة. انت تروح تعاقب، دير حسابك. فانك نزيدك كلمة، انت راك عاقبت ملال ما غاديش يسكت. ملال راهم كاينين امور وخدا اخرين في لوزان غادي يديروهم. راني نقول لك شي كاين ما كاش باش تكون على بالك. راني نعطيك شتا كاين، غادي ما غاديش يسكتوا. راك تخرب JSK، JSK فين غادي ما تسكتش. ما فهمناكمش نتوما. Normalement فرق كيما نقولوا حنا وفاق سطيف، فريق شبيبة القبائل، انت تدعمهم، قول لهم يا ودي انا في العهده تاعي ماذا بيا تجيبوا لنا القاب. انت تدعمهم normalement، انت ماشي تحطمهم. Normalement انت تقول لهم يا ودي، دير معاهم اجتماع، تعيط رؤساء الاندية تاع هذو الفرق زعما اللي يلعبوا عندهم نفس، تعطيهم l'Afrique تبغيهم. اروح اروح انت، اروح انت جماعة حلفايه ملال، انت غادي نعطيك هذا المنصب، هذا الاخرى باش تلعب، وانت نعطيك هذه. بصح سايله انا غادي نعاونكم، نتوما عاونوني باش نجيبو un titre لبلادنا ويكون في العهده تاعنا. بصح نتوما لا، نتوما ضد ضد ضد، باش ضد هذا والو، لازم ما يباش خبايا غير ربي اللي داري بها، خبايا غير ربي اللي داري بها. دروك نتايا تا ال joueurs يجو يسنيو، قاضي ماضي صحيح يسنيو كاع اللعابه، كاين العلمة جابت، الخروب جاب، عنابة جاب، سعيدة جابت، الناس كاع جابت سنياو صحيح. طاب à la fin يجيك من التالي يجي لك هاك ما كاش انتدابات. هاودي انت انتدابات، الناس راهي جابت و joueur انتقل من الفريق للفريق. هذاك ذاك ال joueur انت ما تخممش عليه، ضربك انت ذاك ال joueur ما تخممش عليه. علاش؟ اللي راهم في القسم الاول علاه ما تهدرش عليهم؟ اللي راهم في القسم الاول علاه ما تهدرش عليهم؟ اندية ما كاش مديونه، ما كاش، علاه ما تهدرش على حداد صاحبك النائب تاعك اللي راكم تسالوه 48 مليار تاع البث، مازال ما حركتوهاش، راهي في الطاس لهنا اللي نتوما تحكموا فيها، الطاس الرياضي، المحكمة الرياضية اللي نتوما تحكموا فيها هنايا. علاه ما تحركوش ذاك ال dossier؟ تروح تعس في سعيدة، تحقر سعيدة انت، تحقر انت يا بوسعاده، هذا مكان سعيدة بوسعاده، خروب يفهمك. روح توشي الفوقه، روح الى انت راجل، روح تاخذ مولوديه. ال deuxième عنده 34، ال troisième، ال deuxième عنده 33 34، ال troisième 37، وال quatrième عنده 35. مدورة. روح خرب، غير روح خرب. وهذو اللي حطيت، شوف كاع الحاجة اللي درتها انت وتحطهم يجوا premier tour. انا نقول لك، انا ال CRB اي ربي داري دم يدور، CRB دم يدور دم. تاع كي شت لعاب مساوي في ال CRB صحيح، نعرف باللي ما كان والو، نعرف باللي ما كان والو. انا نقول لكم كي شت كيما هكا، انت يا خمم على ذوك اللعابه. انت تقول بلي انا مع الشباب، انت راك شاب وتقول انا مع الشباب. يا خويا خمم على ذوك اللعابه، هذوك اللعابه اللي نتايا، هذاك الشباب اللي راح مسكين، راح كان يلعب بالك في كاش نادي، انتقل للخروب، ومن الخروب انتقل كيما نقولوا حنايا البوسعاده، ولا باغي يبدل شوية، باغي انطلاقة، يخدم على والديه، يخدم يروح يزوفري يخدم على والديه. انت ما تحبسوش، انت زير، خليهم ساكن هذوك الشباب هذوك، قول لهم باللي صاي كي جبتو هنا نحبسو، الاخرين اللي جاو ماشي تقول لهم نمنعوكم. ودرك هذوك اللي سنياو كيديروا، ها هي كيديروا، ها هي هذوك اللي سنياو كيديروا دروك، شا دير معاهم؟ كيفاش la licence تاعهم كيف؟ على moralement تهرد بنادم في راسه، تهرده في روح انت القسم الاول، توشي القسم الاول، توشي الناس في القسم الاول، ما توشي، ما تروحش تلعب لي مع الصغار، العب مع الكبار. ودي قال لك دايرها مع ملال، ما غاديش تصرا، ما غاديش ملال، ما غاديش انا نعطيك من دروك كيسموك زاتشي. Déjà بيدخلوا مدور راه خاطيه، مدور كمل العهده تاعو. لجنة المنازعات والانضباطات هذيك تاع الانضباط هذيك غير شرعية فاني، باش يكون على بالكم. المهم حنا اللي علينا رانا نديرو فيه. وهذه تاع عقوبه تاع انديه. راك عارف بلي اندية راهي في ازمه، فرق عالمية ودخلت في ازمه. تحاسب تاعنا لهنا يقارعوا البلدية ويقارعوا ال DJS ويقارعوا باش تعطيهم 4 دور. انت راك عارف شكاين، بلا ما نقولوا لك، راك عارف كيفاش او تشوف روحك نتايا.